مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم بانكيك، بصح ماشي انا اللي غادي نديرو، غادي ديرو بنتي ما شاء الله كديرو زوين بزاف. هادشي بغيت هي غادي تقدم، غادي ديرو قدامكم. انا نقدم لكم غير المقادير. كنحتاج لهاد الوصفه هادي. انا هنايا عندي مدوبله، عندي هنا 400 غرام ديال الفورس، 6 ديال البيضات، قبيصه ديال الملح، 300 مليلتر ديال الحليب، و100 غرام ديال الزبده دايبه، وعندي جوج ديال لي ساشي ديال فاني، وجوج ديال لا ليفور شيميك، خماره ديال الكاطو. j'ai en français j'ai 400 grammes de la farine, 6 œufs, un petit sel, un pincé de sel, 100 grammes de beurre, 300 millilitres de lait, 2 sachets de vanille, 2 sachets de la levure chimique. الوغ ندوزو دابا لطريقه التحضير. الوغ دابا بنتي هي اللي غادي توريكم اش غدير. يلا بسم الله. زيدي هنا شويه باش تبان قدام الكاميرا، دائما ديري قدام الكاميرا. كدير البيض هو الاول، كديرو مزيان ما شاء الله. داكشي علاش هي بغات تقدمو لكم. مزيان هكا الانسان يعني يوري لوليداتو في الدار، ولا الا عنده بنيات وهكا يوريهم اي حاجه الانسان تعلمها مزيان، لا البنات ولا الاولاد. حتى الاولاد الا تعلموا شي حاجه راه مزيان هكذا يتعلموا يطيبوا، يمشيو يقراو في شي بلاصه يعني يعتمدوا على راسهم. دابا درت البيض، هي غادي دير سميتو الفاني. نعاونك انا نقطع لك هكذا. اي حاجه الانسان تعلمها لا بنات ولا ولاد مزيانه. دابا غادي تبدا كتخلط. من بعد غادي دير قبيصه ديال الملح، قبيصه ديالك انتي صغيره زيدي جوج. يلا كتبدا تحرك. داك الملحه كتحيد هذيك الزفره ديال البيض. دابا غادي تزيد الزبده، ما كدير فيه لا سنيده لا حتى شي حاجه. كدير فيه غير داك شويه ديال الملح صافي. دابا غادي تبدا كتضيف الحليب وهي كتخلط هكذا قدام الكاميرا. انا غادي نبدا ندير فيها الحليب وهي تخلط. بعد ملي غادي تخلط مزيان عاد غادي نضيفو لا فارين فورس.
اعطيها عقوبه. الحقيقه كل عشيه كديروا كيعجب لخوتها وكديروا كيعجب لينا كاملين ماشي لخوتها. بعد غادي ندير هذيك الخماره فوق هاد شويه ديال الفرص اللي عندنا. كنجيب واحد الصفايه ولا غربال صغيور المهم هكا باش كنحيدو داك الحبيبات اللي كيكونوا في الخماره. وكنخلط مزيان مع داك الفرص ونخوي لها هكا. عيات بتحرق مسكين. مع موالفه كدير المقادير غير قلع غير نص. دابا دارت باش يقند كلشي يعني يكون شويه بزاف. دبلت المقادير عيات ما تلوي. صافي دابا هي سالات وكي كتشوفوا هو تخلط مزيان. ما شاء الله بنتي حادقه تبارك الله. ها انتم شوف تبارك الله. دابا غادي تخليه شحال غادي تخليه؟ 30 نص ساعه غادي تخليه وتبدا كطيبو. كي كتشوفوا دابا هي من بعد خلاتهم نص ساعه وهي دارتها المقله هذه كطيبهم هكذا باش كيجيو صغيورين. وجدات هنا الطبسيل وجدات ما شاء الله المسائل ديالها كلشي. وهي حطات هنايا هذاك العجينه ديالها. دابا هي سخنات المقله وغادي تبدا كدير فيها العجينه. الوليدات راهم يلعبوا برا مساكن فرحانين غير يعني حدا الدار ما كيخرجوش برا ولا الجيران يعني ما كيمشوش بعيد. ان شاء الله عليه عارفه القياس ديالها اللي كدير. الحقيقه كيجيو زوينين. دابا هي تبدا تقلب هذوك اللي دارت في الاول. والنار دائما كتكون ناقصه كيتخليو حتى كيتحمروا كي كتشوفوهم
مزيان عاد كتقلبهم. ما شاء الله عليهم. شوف كتشوفوا كتبقى تقلب المقله هكذا باش كيطيبوا كلهم كاع الجوانب الجهات. غنخليهم كيطيبوا هكذا حتى يطيبوا ونوريكم منين نحيدوهم. من بعد ما طابوا كي كتشوفوا هي دابا غادي تحيدهم. تحيدهم هي ديجا طيبات. الاخرين كي كتشوفوا محمرين كيجيو محمرين زوينين. هانتوما كيجيو على هذا الشكل هذا. مبقى لينا الا نقدموهم. من بعد ما ساليناه هانتوما كيجي على هذا الشكل هذا ما شاء الله. كيجي طايب وزوين محمر. كنقدموه مع العسل، الفرماج، نيوتيلا، يعني كل واحد كيبقى اختيار ليه. الى عجبتكم الفيديو ما تنساوش بارطاجيوه وتابونيو في لاشين ديالي بالنسبه لاول مره كيزوروا لاشين، وتكليكوا على زر الاشتراك باش يوصلكم كل جديد. وكنشكركم بزاف وما تنساوناش بلي لايك ولي كومونتير ديالكم. السلام عليكم.